وسهلا بكم قناتنا علاج في دقائق. اليوم راح نتكلم عن موضوع اللي هو السعال. الشتاء جاي والسعال راح يبدي، قصبات الهوائية تلتهب، بلعوم يلتهب، المعدة تلتهب، كل شيء راح يلتهب إذا دخل فيروس أو بكتيريا أو غيرها. المهم إحنا شلون راح نعالج هاي المشاكل كلها؟ المشاكل هاي كلها تصير عادة تبدي من البلعوم، من اللوزتين، ثم البلعوم، ثم الرئتين، ثم يدخل المعدة، كلها تلتهب. راح نشوف الرئتين وين راح نرسمها يعني. راح نرسم الرئتين هنا. هاي الرئتين عندنا هسه هنا. هاي الرئتين عندي، هاي رئة وهاي رئة. احنا راح نضغط هسه على الرئتين هاي عندنا، ونصعد على البلعوم على اللوزتين اللي تكون موجودات هنا. هاي لوزة وهاي لوزة، هاي لوزات اثنين، وهذا البلعوم اللي راح يلتهب. أول ما يدخل البكتيريا لو الفيروس راح يلهب اللوزتين، ثم يدخل على البلعوم اللي هو سور ثروت، ثم يبدي يغزو الرئتين. ضيق نفس يصير، قحة، حرارة، كل شيء تتعقد الأمور، الجسم يهمد، تعب يصير. شلون راح نعالج هاي الحالة حتى نتخلص من مأساة السعال ومأساة البكتيريا والفيروسات اللي راح تدخل علينا؟ أول عمل نقوم به هو راح نستعمل أجيب لكم شغلة. هذا عندنا هو عود بخور. عود بخور هذا اكتشفته أخيرا. كنا نجيب من الهند ومن يعني الأماكن هاي اللي تبيع هاي الأشياء، يسموها موكسا. الموكسا أنا عرفتها بالهند من كنت بالهند، هي مكونة من أعشاب يعني. فآخر شيء فاليوم بالسوق قالوا باوعت هذا رائع، هذا هو هذا الموكسا اللي أدور عليه أنا، والناس تبحث عنه الموكسا. فالموكسا هذا هو عود بخور بهذا الثخن، شعله راح تصير جمرة قوية جدا يعني، جمرة ودخان وماكو هيك. فتجي انت تحرر هاي الاماكن، اماكن الرئتين تحررها، يشتعل بجمرة قوية بالضبط. هو الموكسا اللي يعني يكتبون عنه، اعمل موكسا، هذا الموكسا عود بخور جبر ثخين يعني، وهذا هم يكفي هواي يعني. فتشعله فد 5 دقائق وتظل تشتغل على الرئتين مالتك، تحميها حتى تتحفز، تروح على البلعوم، على اللوزتين، على وجهك وانفك يعني. هاي كلها انا احميها هيك عود بخور بعيد يعني عن الجمرة تكون. وانا ما اريد ادخن حقيقة، تصير دخنة قوية يعني بهذا، زين لو لا. فتحمي هاي المنطقة كلها. بالاضافة تروح على الكبد، هذا الكبد هنا تحمي هم الكبد وياك، تحمي الكبد لان الكبد هم راح يتأثر عندنا بالفيروسات. فانا راح احمي الكبد، احمي هذا منطقة الكبد هنا. هاي المنطقة كلها. هاي باليد اليسرى، باليد اليمنى تختلف الكبد، ما يصير هنا وإنما يصير لهنا، يصير هنا الكبد. إن شاء الله بالفيديو القادم راح أرسم لكم الكبد بالجهتين وشلون تعالجون الكبد مالكم. المهم الطريقة مالتنا أول مرة، وثانيا ريحة البخور كلش قوية وممتازة يعني حلوة، تبخر لك المكان وتعطره، بالإضافة إلى تطرد الطاقات السلبية عندك، تحمي هاي المناطق كلها. بعد ما حميناها فد 5 دقائق نروح على الرجلين نفس الشيء بالجهة الداخلية من القدم يعني اللي تمشي عليها، أيضا حمي المنطقة. عندنا نقطة مهمة هنا، يصير على الجانب هنا نهاية إصبع الإبهام، هاي النقطة،
هاي النقطة نهاية إصبع الإبهام. هاي النقطة لليورنري بلادر، للمثانة، أيضا إلها علاقة بالفيروسات والسور ثروت والرئتين، ممتازة جدا. هاي أيضا أحميها بالموكسة، هذا اللي عندنا عود البخور يسمونه موكسة، وأحمي المنطقة، وأجيب لي حبة فازالية وأخليها عليه أو بلاستر، أضغط عليها على الجهتين، هنا جهة وهنا جهة، هذه نقطة وهنا نقطة، يعني بالنقطتين أسويها. هاي وحدة. ثانية ماذا أفعل؟ عندي نقطة هنا، شوفوا هنا، إذا ناخذ الثدي، الحلمة مال الثدي أخذها وأمشيها لي فوق قبل لا أوصل للكلافيكل، اللي هو هذا هذا العظم الموجود هنا، الكلافيكل. فقبل لا أوصل منها تقريبا بصبعين بثلاثة، راح أشوف هاي النقطتين هنا مؤلمة جدا للي عنده مشكلة بالتنفس ومشكلة عنده يعني بالرئتين، البرونكايتس، التهاب الرئة. راح تشوف هاي النقطتين هي النقطة النهائية للكليتين اللي هي النقطة 27. أروح أدخل بهالشكل هذا، أضغط عليها بهالشكل، راح أشوف ألم قوي. فإذا شفت هاي المنطقة مؤلمة أيضا، يا ريت تجيبون فيكس أو رومالجين أو أي شيء حار، وأدهن به المكان هذا، كلش ممتاز. عندي النقطة هاي أيضا بين الكلافيكل، هاي النقطة اللي مال بلعوم، شوفوا هاي النقطة هنا، أضغط عليها هم أيضا. أقوم أعمل بهالشكل، هاي النقطة 7 للرئتين، ضوعوا النقطة 7، أجيب إيدي بهالشكل هذا، فهاي تكون النقطة 7 للرئتين، هم النقطة 7 للرئتين، وهم نفس الشيء النقطة 7 للرئتين، تصير على الساعد هنا، على الساعد، على نقطة الساعد. هاي كلها أشياء مهمة الإنسان لازم يعتمد عليها. بالإضافة إلى أن نقطة، هاي النقطة مال أسوان، اللي الأمعاء الدقيقة اللي تكون هنا على جانب الأظفر، أم أضغط عليها بهالشكل هذا، أضغط عليها. أو النقطة 3، أيضا اس اي اللي هو الأمعاء الدقيقة. هاي النقاط كلها مجتمعة، لأنه السعال ما أجى من فراغ، يعني دمر لنا كل شيء، دمر أكثر المسارات، تعبها زين. فاحنا نحتاج إلى أكثر من منطقة نعالجها في سبيل نفتح المسارات ونصير أفضل. أيضا بالأعشاب نقدر نستعمل طرق ممتازة، مثلا ندخل زنجبيل وليمون حامض ويا يعني برتقوش ويا شو اسمه يعني كمون، ممكن تستخدم فلفل أسود، كلها ممكن تسويها أعشاب، تطحنها وتاخذ لك ملعقة مال شاي على قلاص ماي حار، وتخلي ربع ساعة وتشربه، أيضا يفتح لك هواي أشياء، مسارات ممتازة. أهم نقطة بعد عندنا اللي هي احنا نستعمل الثوم، باعوا شلون راح نستعمل الثوم على منطقة الرئتين. باعوا هاي ثومة، أنا قصيتها، ثومة قطعتها بالنص وخليها على الرئتين هنا. هاي رئة، واجيب الثانية أيضا رئة، هاي الثانية هم أيضا ثومة، حطيتها على بلاستر، واجيبها واخليها على النقطة هاي، على الرئتين عندي هنا، واجيب الثالثة ايضا ببلاستر وثومة مقطوعة، واخليها وين؟ على البلعوم. ممتازة جدا. هاي تخليها على قلفة نص ساعة، عفوا ساعتين 3، اخليها هم تهدئ لي مشكلة الرئتين وتخفف من السعال جدا. خلال يومين 3 الوضع يتحسن ويكون تحت السيطرة. شكرا لمتابعتكم، لا تنسونا بالاشتراك بالقناة، إعجابكم، مع السلامة، شكرا لكم.